السلام عليكم بنات، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم واحد التشكيلة من القفاطن ديال عايشه كافطون. بالنسبة للناس اللي غيسولوا عليها، راه قلت لكم دخلوا الانستغرام غتلقاو عايشه كافطون وغتلقاو الاثمنه كاملة تما كل حاجة. هنا هاد الموديلات راهم جدادين ومتوفرين عندها، فانا فقط fan ديالها وكيعجبني ن partager الشكيلات اللي عندها. صراحة راه زوينين والخدمة عندها متقونه 100%، وكذلك التوصيل راه كتوصل جميع المدن، وهي غزاله تبارك الله ما شاء الله. ودائما التجديد في الموديلات وفي القفطان المغربي، هادشي اللي كيعجبني عند عيشه كافطون. صراحة كما كتشوفوا هاد اللبسه يعني بدعات فيها، والمزيج من الالوان اللي كيجي روعه. فهذه لبسه هماويه ديال الحطه، شوفوا كيف عامله، راه تقدر تحضري بها اولا لشي عروسه مثلا تنقش بها. صراحة زوينة بزاف، انا عجبتني هماويه. وشوفوا الخدمة ديالها راها متقونه 100% كيف ما كتشوفوا عن قرب. كنتمنى هاد الموديلات اللي كنشارك معكم اولا هاد الشيء، واللي بغى راه كاين اللي كيخيط على الموديل، كيشوف الموديل ويخيط عليه. ومن الافضل يعني ملي كتشريها راه كتقام لك je crois رخص من انك تخيطي عليها، كتقام شوية رخيصة، لان هما déjà كيكون عندهم كلشي ديالهم، كيديروا الثمن مناسب.